بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسلام. في فيديو النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض مفرش كروشيه مدور شكله جميل جدا، وإن شاء الله هتلاقيه سهل جدا في شغله. ده كده شكل المفرش، الغرز اللي فيه مجسمة عطيله شكل حلو جدا. أنا هنا اشتغلت المفرش بخيط قطن فتلته متوسطة السمك نفس سمك إليس كوتون جولد، واشتغلته بإبرة مقاس 2.5 الألمونيوم. طلع طول القطر فيه حوالي 45 سنتي، وأخد مني 90 جرام من الخيط، وده كده شكله. أما هنا فاشتغلته بخيط المنجد رقم 6 اللي هو خيط الغزل، فأخد مني حوالي 55 جرام من الخيط، وطلع طول القطر فيه حوالي 35 سنتي، يعني نفس الشغل بالظبط بس ده أكبر منه. تمام، عشان الخيط هنا أرفع. زي ما انت شايفة شكله برضو بخيط المنجد حلو جدا، وممكن يتعمل دريم كاتشر، هيبقى شكله جميل جدا. أما مقاس الإبرة اللي اشتغلت بيها هنا مقاس 2 الستانلس. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8، ولو الخيط رفيع ممكن تشتغلي 6 سلاسل أو 7. بعد ما اشتغلتي ال8 سلاسل بتدخلي جوه أول سلسلة وتسحبي الخيط وبتعدي من على اللفة اللي على الإبرة. كده قفلنا بمنزلقة. السطر الأول بدايته بتدخلي كده جوه حلقة البداية وتسحبي الخيط، وبعدين بتقفلي على اللفتين مع بعض. كده اشتغلنا غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلتين، وده كده يعتبر أول عمود معانا اللي هو الحشو سلسلتين. بعد كده بتدخلي جوه الحلقة وتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل، تشتغلي 15 عمود بلف. 1 2 3، وبتكمليهم لحد ما يبقى عندك 15 عمود بلفة، وبالحشو سلسلتين، فكده هيبقوا 16 عمود بلفة. أنا كده كملتهم 15 عمود بلفة وبالحشو سلسلتين، كده بقى عندنا 16 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. يبقى كده عندنا 16 عمود بلفة. أول عمود منهم الحشو سلسلتين. آخر السطر بتسيبي الحشو والسلسلة اللي بعده بتدخلي جوه تاني سلسلة تقفلي بمنزلقة. السطر التاني بدايته بترفعي اللفة لفوق كده وبتدخلي تاني جوه السلسلة، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين. يبقى احنا عندنا أول عمود بيبقى حشو سلسلتين. تمام. بعد كده بتشتغلي سلسلة. كده يعتبر اشتغلنا على أول عمود، عمود وبعده سلسلة. هتروحي على العمود اللي بعده تشتغلي عمود وبعد العمود سلسلة، على العمود اللي بعده عمود سلسلة، عمود سلسلة. يعني السطر كله هيمشي معاكي على كل عمود بتشتغلي عمود وبعد العمود بتشتغلي سلسلة. بتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي السلسلة بتقفلي المنزلقة على تاني سلسلة، تسيبي غرزة الحشو وأول سلسلة وتدخلي جوه تاني سلسلة تقفلي بمنزلقة، وبيبقى بقى عندك بعدها سلسلة. السطر التالت بدايته بترفعي اللفة لفوق كده وبتدخلي جوه السلسلة وتسحبي اللفة وتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين. كده يعتبر اشتغلنا عمود على العمود اللي هو السلسلة التانية. تمام. هتدخلي تاني على نفس السلسلة تشتغلي عمود. كده اشتغلنا عمودين على أول عمود، بعدهم سلسلة. على العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلة. على العمود اللي بعده عمودين، 1 2
وسلسلة، وده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. ففي آخر السطر بيبقى عندك 16 من الاتنين عمود سلسلة، على كل عمود عمودين، وبعد العمودين بتشتغلي سلسلة. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي السلسلة بتقفلي المنزلقة على تاني سلسلة. السطر الرابع هنشتغله بغرزة الكلاستر، وهنا غرزة الكلاستر بعمود بلفتين. غرزة الكلاستر من 4 أعمدة والعمود فيها بلفتين. أول السطر هترفعي اللفة وتدخلي كده تشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين. دول كده يعتبروا أول عمود من غرزة الكلاستر. عمود بلفتين، هنا كنا بنرتفع 3 سلاسل بس لما بيبقى عمود بلفتين، تمام، في أول السطر يعني. هنا اشتغلنا حشو سلسلتين. هتاخدي لفتين على الإبرة وبتدخلي تاني جوه تاني سلسلة، تشتغلي عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة. كده اشتغلنا على أول عمود عمودين، تاخدي لفتين على الإبرة وعلى التاني بتشتغلي عمودين برضه، فبتشتغلي كده على العمود عمود. جو حر الإبرة بتشبك. على تاني عمود اهو نشتغل العمود، ناخد منه لفتين لفتين ونسيب لفة على الإبرة، تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي تاني تشتغلي على نفس العمود اللي هو تاني عمود رابع عمود من غرزة الكلاستر، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة. كده بقى عندنا 4 لفات على الإبرة عشان ده في أول السطر عندنا. تاخدي ال4 لفات مع بعض كده بسحبة واحدة. يبقى احنا كده اشتغلنا غرزة كلاستر من 4 أعمدة والعمود فيها بلفتين، واشتغلناها متوزعة على أول عمود اشتغلنا عمودين وعلى التاني عمودين. بعد كده بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تاخدي لفتين على الإبرة وعندنا هنا عمودين هنشتغل عليهم غرزة كلاستر من 4 أعمدة على العمودين. على أول عمود بتشتغلي عمودين، تشتغلي أول عمود تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة، ترجعي تشتغلي على نفس العمود تاني عمود من غرزة الكلاستر، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة، تاخدي لفتين وتروحي على تاني عمود، تشتغلي تالت عمود من غرزة الكلاستر، لفتين لفتين وتسيبي لفة. على نفس العمود اللي هو التاني بتشتغلي رابع عمود من غرزة الكلاستر، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة. هنا عندنا بقى 5 لفات، تمام، بتاخدي اللفات كلها مع بعض كده بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تاخدي لفتين على الإبرة وبتكرري. أنا هشتغل معاكي غرزة الكلاستر مرة كمان وانتي بتكرريها بنفس الطريقة لحد آخر السطر. على أول عمود بتشتغلي عمودين، بتشتغلي أول عمود تسيبي منه لفة على الإبرة، على نفس العمود بتشتغلي تاني عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، على العمود التاني بتشتغلي تالت عمود وتسيبي لفة على الإبرة، على نفس العمود التاني بتشتغلي رابع عمود وتسيبي لفة على الإبرة. بيبقى عندك 5 لفات بتاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وبتكرري تشتغلي غرزة كلاستر من 4 أعمدة على العمودين، تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي ال7 سلاسل بتقفلي المنزلقة على غرزة الكلاستر، تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده شكل السطر الرابع. عندنا فيه 16 من غرزة الكلاستر 7 سلاسل. السطر الخامس بدايته هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة على التانية، تنزلي كده تحت السلاسل تسحبي اللفة وتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين، تمام. ده كده يعتبر عندنا ده كده عمود، تمام. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي بعد كده 2 عمود بلفة، 1 2. احنا الجزء ده هنيجي نكمله في آخر السطر.
كده اشتغلنا عمود 3 سلاسل عمودين. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعد كده بقى بتدخلي جوه ال7 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. فاحنا كده يعتبر اشتغلنا عمودين وبعدين اشتغلنا غرزة كلاستر. اول عمود منها جوه ال7 سلاسل، وتاني عمود جوه ال7 سلاسل اللي بعدهم. يبقى احنا كده اول في ال7 سلاسل اشتغلنا تاني عمود من غرزة الكلاستر. هتدخلي تشتغلي 2 عمود بلفة، 1 2 3 سلاسل، 1 2 3 2 عمود بلفة، 1 2. كده اشتغلنا تاني عمود من غرزة الكلاستر، وبعدين عمودين 3 سلاسل عمودين. هتشتغلي اول عمود من غرزة الكلاستر، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. تمام، ده كده اللي بيتكرر معانا. بعد كده بقى لما بتدخلي جوه ال7 سلاسل بتشتغلي تاني عمود من غرزة الكلاستر. تمام، وبتشتغلي 2 عمود بلفة، 3 سلاسل، 2 عمود بلفة، تمام، وبعدين بتشتغلي اول عمود من غرزة الكلاستر، تتنقلي على ال7 سلاسل اللي بعدهم. يبقى جوه ال7 سلاسل بنشتغل تاني عمود من غرزة الكلاستر، عمودين، 3 سلاسل، عمودين، واول عمود من غرزة الكلاستر. تمام، تسيبي اللفة على الإبرة وتدخلي على ال7 سلاسل تشتغلي تاني عمود من غرزة الكلاستر. وده اللي بيتكرر معاكي جوه كل واحدة من ال7 سلاسل، بتشتغلي تاني عمود من غرزة الكلاستر، وبعدين عمودين 3 سلاسل عمودين، وأول عمود من غرزة الكلاستر، وتتنقلي على ال7 سلاسل اللي بعدهم، وبتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي جوه آخر سلاسل اشتغلتي تاني عمود من غرزة الكلاستر، عمودين 3 سلاسل عمودين. هنكمل بقى الجزء اللي كنا بدأناه في أول السطر. فهتدخلي كده وتشتغلي أول عمود من غرزة الكلاستر، تمام، جوه نفس ال7 سلاسل الأخيرة، وتدخلي تحت المنزلقات تشتغلي تاني عمود من غرزة الكلاستر. بعد كده تدخلي تاني تحت المنزلقات تشتغلي العمود الأول. احنا كنا بنشتغل بعد تاني عمود من غرزة الكلاستر بنشتغل عمودين، تمام، الحشو سلسلتين دول بيعتبروا تاني عمود. يبقى بعد غرزة الكلاستر التاني عمود من غرزة الكلاستر والعمود بتسيبي الحشو والسلسلة وتدخلي جوه تاني سلسلة، تقفلي كده بمنزلقة، ويبقى فاضل عندك بعدها 3 سلاسل. ده كده شكل السطر الخامس. السطر السادس بدايته هندخل كده ونشتغل تحت السلاسل غرزة حشو، بعدها سلسلتين، فكده اعتبر اشتغلنا أول عمود. هتدخلي تاني جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2 3 سلاسل، 1 2 3 وعمودين و3 أعمدة، 1 2 3. يبقى احنا كده جوه ال3 سلاسل يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة. تتنقلي على طول جوه ال3 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي الصدفة دي، كده اسمها صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة. فبتشتغلي 3 أعمدة و3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة، 1 2 3. وده كده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر، انك بتدخلي جوه ال3 سلاسل. يبقى هنا الشغل كله جوه ال3 سلاسل، تشتغلي جواهم صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة، 3 أعمدة و3 سلاسل و3 أعمدة. هتكرري كده لحد آخر السطر.
جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتشتغلي صادفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي آخر صدفة بتقفلي المنزلقة على تاني سلسلة. السطر السابع بدايته هتدخلي منزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة على أول سلسلة من ال3. واحنا هنا هندخل جوه السلاسل نشتغل غرزة حشو. هترفعي اللفة كده وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو. كده اشتغلنا غرزة حشو جوه ال3 سلاسل. بعدها بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تدخلي جوه السلاسل اللي بعدها تشتغلي غرزة حشو جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة. 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تروحي على ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 وغرزة حشو جوه السلاسل، وبتكرري كده 7 سلاسل حشو لحد آخر السطر. هيبقى عندك حشو 7 سلاسل. آخر السطر السابع بعد ما كررتي واشتغلتي 7 سلاسل حشو بتقفلي على غرزة الحشو وتدخلي كده وتقفلي بمنزلقة. احنا هنا عندنا هنشتغل جوه السلاسل وعلى غرز الحشو. على غرزة الحشو بتشتغلي عمود، فهتسحبي اللفة لفوق كده وتدخلي على غرزة الحشو، تسحبي اللفة وتشتغلي غرزة حشو، وبعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلتين. كده يعتبر اشتغلنا عمود على غرزة الحشو. اما جوه السلاسل فهتشتغلي 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. اشتغلنا عمود على غرزة الحشو، وجوه السلاسل بتشتغلي 8 أعمدة، وده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. على غرزة الحشو بتشتغلي عمود، جوه السلاسل بتشتغلي 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى احنا كده اشتغلنا جوه السلاسل 8 أعمدة. على غرزة الحشو بتشتغلي عمود. تمام، يبقى هو ده اللي هيتكرر معاكي. على غرزة الحشو بتشتغلي عمود، جوه السلاسل بتشتغلي 8 أعمدة، وتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي آخر 8 أعمدة بتقفلي المنزلقة على تاني سلسلة. كده السطر كله ماشي عبارة عن 8 أعمدة جوه السلاسل وعمود على غرزة الحشو. السطر التاسع بدايته بترفعي اللفة لفوق كده وبتدخلي تاني جوه السلسلة تشتغلي غرزة حشو. احنا كده بنشتغل على العمود غرزة حشو، على العمود اللي بعده بتشتغلي غرزة حشو. احنا كده اول السطر يعتبر اشتغلنا غرزة حشو على تاني سلسلة اللي هي عمود، واشتغلنا غرزة حشو على اول عمود، على تاني عمود غرزة حشو، على العمود اللي بعده غرزة حشو. ده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. على كل عمود من ال8 بتشتغلي غرزة حشو، وعلى العمود اللي اشتغلناه على غرزة الحشو بتشتغلي غرزة حشو. هتكرري كده وهيبقى السطر كله ماشي معاكي غرز حشو كده، مفيش تزويد ولا اي حاجة. على كل عمود غرزة حشو. تمام، هتكرري كده على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو لحد اخر السطر. اخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي على كل عمود غرزة حشو بتقفلي بمنزلقة، بتدخلي كده على غرزة الحشو وتقفلي بمنزلقة. واحنا في السطر التاسع عندنا عدد غرز الحشو 144 غرزة حشو، وتحت برضو كان عندنا 144 عمود. تمام، السطر العاشر بدايته بترتفعي لفوق كده
ترتفعي لفوق وتدخلي على غرزة الحشو الأولى تشتغلي عليها غرزة حشو، والسطر كله برضو هيمشي على كل غرزة حشو وغرزة حشو، هيبقى عندنا برضو نفس عدد غرز الحشو اللي هو 144 غرزة حشو. فهتشتغلي كده على كل غرزة حشو غرزة حشو، على كل غرزة حشو غرزة حشو لحد ما توصلي لحد آخر السطر. آخر السطر العاشر بعد ما اشتغلتي على كل غرزة حشو غرزة حشو، ده كده الشكل عندك ومفروش مفروض زي ما انت شايفة اهو، تمام. بتقفلي بمنطلقة على غرزة الحشو، تدخلي كده على غرزة الحشو وتقفلي بمنطلقة. السطر ال11 هنشتغل برضو بغرزة الحشو، بس هنشتغلها على الطرف الخلفي. هترفعي اللفة لفوق كده وتدخلي على الطرف الخلفي لغرزة الحشو الأولى وتشتغلي غرزة حشو. كده اشتغلنا على الطرف الخلفي. على الطرف الخلفي لغرزة الحشو اللي بعدها تشتغلي غرزة حشو، على الطرف الخلفي لغرزة الحشو اللي بعدها تشتغلي غرزة حشو. واحنا هنيجي في الآخر بعد ما نخلص المفرش نشتغل على الطرف الأمامي ده عشان يدينا البروز اللي شفتيه في أول الفيديو. هتفضلي تشتغلي كده على كل غرزة حشو على الطرف الخلفي منها غرزة حشو، على الطرف الخلفي غرزة حشو، وهيفضل برضو عدد غرز الحشو هما 144 غرزة حشو. آخر السطر بعد ما اشتغلتي كله بغرز الحشو على الطرف الخلفي زي ما انت شايفة كده، ده الشكل عندك. آخر السطر هتدخلي كده وتقفلي بمنطلقة على أول غرزة حشو. دلوقتي هنشتغل السطر بقى اللي هيبان فيه الكنار معانا، تمام. فأول حاجة بترفعي اللفة كده وتدخلي على غرزة الحشو، تسحبي الخيط وتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين، وده كده بيعتبر عمود. على غرزة الحشو اللي بعدها تشتغلي عمود وعلى اللي بعدها عمود، فكده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة على كل عمود عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتسيبي غرزة حشو 2 وعلى التالتة بتشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتسيبي غرزتين حشو 1 2 وعلى التالتة تشتغلي عمود وبتكمليهم 3 أعمدة بنشتغل على كل غرزة حشو عمود. كده 1 2 3 وسلسلة بتعدي من فوق غرزة الحشو وتبدأي تكرري، تمام. يبقى احنا عندنا هنا الجزء عبارة عن 3 أعمدة 5 سلاسل، نسيب غرزتين حشو وبعدين نشتغل غرزة حشو 5 سلاسل، نسيب غرزتين حشو نشتغل 3 أعمدة وبعدين سلسلة ونسيب غرزة حشو تحت ونكرر. اللي بيكرر معاكي اللي انا هشتغله معاكي ده بتكرريه هو لحد آخر السطر. بعد ما سيبنا غرزة الحشو هنشتغل 3 أعمدة. كده اشتغلنا عمود 2 3، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بعد ال5 سلاسل بتسيبي غرزتين حشو وبتشتغلي على التالتة غرزة حشو. بعد غرزة الحشو 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتسيبي غرزتين حشو 1 2 وتشتغلي 3 أعمدة على كل غرزة حشو عمود. 1 2 3، وبعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلة وتبدأي بتكرري بإنك بتسيبي تحت غرزة حشو وتبدأي تشتغلي 3 أعمدة، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل، 3 أعمدة سلسلة. هو ده كده الجزء اللي بيكرر معاكي لحد آخر السطر، وهنا هيكرر معاكي 12 مرة، تمام. يبقى ال3 أعمدة 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل، 3 أعمدة سلسلة، ده بيكرر معاكي في السطر 12 مرة. آخر السطر ال12 بعد ما كررتي هيبقى عندك في آخر السطر 3 أعمدة وسلسلة وتحت في غرزة حشو بنسيبها وبتدخلي كده على تاني سلسلة اللي هي بتعتبر معانا العمود. احنا عندنا الحشو سلسلتين بيعتبروا أول عمود، فهتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر ال13 بدايته بترفعي اللفة كده وبتدخلي تشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين، وده كده بيعتبر عمود اشتغلناه على أول عمود. أما على العمود التاني فهنشتغل عمود أمامي، يعني هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي كده بالإبرة في ظهر العمود وتعديها بالشكل ده وتسحبي الخيط
وتشتغلي العمود عادي بقى، تاخدي منه لفتين لفتين. ده كده عمود امامي بيبقى بارز لبره. العمود التالت بنشتغل عليه عمود بلفة عادي، يبقى العمود الامامي بنشتغله على العمود التاني اللي هو في النص. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل حشو جوه ال5 سلاسل، 3 سلاسل حشو جوه ال5 سلاسل و3 سلاسل. كده عندنا 3 من ال3 سلاسل و2 من غرزة الحشو. عندنا 3 أعمدة، هنشتغل على أول عمود منهم عمود، وعلى التاني عمود أمامي. تدخلي كده في ظهر العمود وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود بلفة عادي. بعد كده بتشتغلي على التالت عمود، وهنا كان عندنا تحت السلسلة هنا هيبقوا 2 1 2. فكده عندك الجزء بيبقى عبارة عن 3 أعمدة. أول عمود عمود عادي، وبعدين عمود أمامي عمود عادي، وبعدين 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل عمود عمود أمامي عمود. تمام. أنا هكرر الجزء معاكي مرة وانتي بتكرريه بعد كده لحد آخر السطر. بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتكرري، بتشتغلي على أول عمود عمود، على التاني عمود أمامي، على التالت عمود، 3 سلاسل حشو جوه أول 5 سلاسل، 3 سلاسل حشو جوه تاني 5 سلاسل و3 سلاسل، وتشتغلي على ال3 أعمدة على أول عمود عمود، وعلى التاني عمود أمامي، وعلى التالت عمود بلفة عادي. يعني العمود الأمامي بنشتغل على تاني عمود بس. هنا بقى بتشتغلي سلسلتين وبتبدأي تكرري. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر، من أول عمود أبو لفة لحد السلسلتين. آخر السطر 13 بعد ما اشتغلتي السلسلتين بيعدوا من فوق السلسلة، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر 14 بدايته هترفعي اللفة لفوق وتدخلي على السلسلة تشتغلي عليها غرزة حشو وسلسلتين، ودول كده بيعتبروا عمود بلفة. اشتغلنا على عمود ابو لفة. على العمود الامامي بتشتغلي عمود امامي، على عمود ابو لفة بتشتغلي عمود بلفة. فكده اشتغلنا عمود بلفة عمود امامي عمود بلفة. 4 سلاسل 1 2 3 4، وبتسيبي اول 3 سلاسل وتدخلي جوه ال3 سلاسل في النص تشتغلي غرزة حشو. 4 سلاسل 1 2 3 4، وبتسيبي ال3 سلاسل وبتشتغلي 3 أعمدة. أول عمود منهم عمود بلفة على أول عمود، على تاني عمود عمود أمامي، على التالت عمود عادي بلفة. هو العمود اللي في النص ده بلفة برضو بس أمامي عشان الدخلة بتاعت الإبرة. تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا عمود بلفة على تاني عمود عمود أمامي، على تالت عمود عمود بلفة، 3 سلاسل 1 2 3. بعد ما كانوا 2 بقوا 3. هو ده الجزء اللي هيفضل يتكرر معاكي. انا هكرره مرة وانتي بتكرريه هو لحد اخر السطر. عندنا 3 أعمدة، هتشتغلي على اول عمود عمود بلفة، على التاني عمود امامي، على التالت عمود بلفة. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4. تسيبي اول سلاسل وتدخلي جوه السلسلة في النص تشتغلي غرزة حشو. 4 سلاسل 1 2 3 4. على ال3 أعمدة على أول عمود بتشتغلي عمود بلفة، وعلى التاني عمود أمامي، وعلى التالت عمود بلفة. يبقى العمود الأمامي على العمود اللي في النص. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل ويبدأ الجزء يتكرر معاكي من أول العمود أبو لفة لحد ال3 سلاسل. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر 14 بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر 15 بدايته هنشتغل عمود بلفة على عمود أبو لفة. فهتدخلي جوه السلسلة تشتغلي غرزة حشو
وسلسلتين، ودول كده بيعتبروا العمود اللي اشتغلناه على العمود. على العمود الأمامي بتشتغلي عمود أمامي، على العمود التالت بتشتغلي عمود عادي زي تحت كده. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وجوه السلاسل بتشتغلي غرزة حشو، سلسلتين غرزة حشو جوه السلاسل وسلسلتين، وبتشتغلي على العمود عمود بلفة، وعلى الأمامي عمود أمامي، وعلى التالت عمود بلفة. فكده اشتغلنا عمود بلفة، عمود أمامي، وبعدين اشتغلنا عمود بلفة. هنا بقى عندنا 3 من السلسلتين، 1 2 3 و2 من غرزة الحشو. بعد كده اشتغلنا عمود أمامي عمود. هنا بقى هنشتغل سلسلتين، وبتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود، 3 سلاسل، 1 2 3 عمود. يبقى جوه السلاسل، جوه ال3 سلاسل اشتغلنا عمود، 3 سلاسل عمود، بعدهم سلسلتين. يبقى الجزء ده عندنا فيه سلسلتين عمود، 3 سلاسل عمود، سلسلتين، ونكرر. يبقى هنكرر بقى نشتغل على العمود أبو لفة عمود بلفة، على العمود الأمامي عمود أمامي، على عمود أبو لفة عمود بلفة، سلسلتين حشو جوه السلاسل، سلسلتين حشو جوه السلاسل، سلسلتين، وبنشتغل ال3 أعمدة، عمود بلفة على عمود بلفة، عمود أمامي على الأمامي، عمود بلفة على العمود أبو لفة. زي ما انت شايفة كده الجزء ده هيقرب معانا وهيتقفل. تمام. هنا بقى بتشتغلي سلسلتين عمود، 3 سلاسل، يعني ما بين العمود الأول والتاني عندنا 3 سلاسل، وبعد كده بتشتغلي عمود، سلسلتين، ويبدأ بقى الجزء يتكرر معاكي عمود بلفة عمود أمامي عمود بلفة. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي هو ده من أول العمود أبو لفة لحد السلسلتين اللي بعد العمود 3 سلاسل عمود. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال15 بعد ما اشتغلتي جوه السلاسل عمود، 3 سلاسل عمود وبعدهم سلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر ال16 بدايتها تدخلي كده وتشتغلي غرزة حشو على تاني سلسلة، وبعدها بتشتغلي سلسلتين، فكده يعتبر اشتغلنا عمود بلفة على عمود أبو لفة. هتدخلي على العمود الأمامي تشتغلي عليه عمود أمامي، على العمود أبو لفة بتشتغلي عمود بلفة زي تحت كده. تمام. فكده عندنا 3 أعمدة. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، وعلى السلسلتين اللي في النص يعني بتسيبي أول سلسلتين، وعلى تاني سلسلتين بتشتغلي غرزة حشو، و3 سلاسل، 1 2 3. فكده عندنا في النص 3 سلاسل حشو و3 سلاسل. عندنا 3 أعمدة. على أول عمود عمود بلفة، على التاني عمود أمامي، على التالت عمود بلفة. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وبتدخلي جوه ال3 سلاسل اللي ما بين العمودين تشتغلي 7 أعمدة بلفة، 1 2 3 4 5 6 7. اشتغلنا كده 7 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7، سلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. اللي بيتكرر معاكي هو اللي أنا هشتغله معاكي دلوقتي. على أول عمود بتشتغلي عمود بلفة، على التاني عمود أمامي، على التالت عمود بلفة. فالعمود الأمامي زي ما انت شايفة كده بيبقى في النص وفوق بعض كده، عاطية بروز زي ما انت شايفة كده. بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو على تاني سلسلتين اللي في النص، 3 سلاسل و3 أعمدة. على العمود أبو لفة عمود بلفة،
على العمود الأمامي عمود أمامي، على عمود أبو لفة عمود بلفة. هنا بقى هيبقى عندنا سلسلتين، واحد اتنين وسبع أعمدة جوه التلات سلاسل، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة وسلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. تمام، هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول العمود أبو لفة لحد السلسلتين اللي بعد السبع أعمدة. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر 16 بعد ما اشتغلتي السلسلتين اللي بعد السبع أعمدة بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر 17 بدايته هتشتغلي غرزة حشو، سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود. بعد كده بتشتغلي عمود أمامي على العمود الأمامي وعمود بلفة على العمود بلفة. هنا هنشتغل سلسلة واحدة بس، تشتغلي سلسلة تعدي من فوق السلاسل والحشو السلاسل وتشتغلي التلات أعمدة، عمود بلفة عمود أمامي عمود بلفة. زي ما انت شايفة كده الجزء ده بيتقفل معانا. هنا بقى هنشتغل سلسلتين وهتاخدي لفة على الإبرة وعلى الطرف الخلفي للعمود. عندنا طرف أمامي وطرف خلفي، تدخلي على الطرف الخلفي تشتغلي عمود وبعده سلسلتين، على العمود اللي بعده على الطرف الخلفي عمود وبعده سلسلتين، عمود سلسلتين، عمود وسلسلتين. يعني على كل عمود من السبعة بنشتغل عمود وبعده سلسلتين. كده عندنا 7 من العمود، 1 2 3 4 5 6 7، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فعندنا 1 2 3 4 5 6 من السلسلتين. قبلهم في قبل العمود الأول في سلسلتين وبعد العمود السابع في سلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. ما بيتكرر معاكي بنشتغل 3 أعمدة، عمود بلفة عمود أمامي عمود بلفة. وهنا بقت الجزء ده فيه سلسلة واحدة بس ما بين التلات أعمدة واللي بعده. بعد كده هتشتغلي التلات أعمدة، عمود بلفة عمود أمامي عمود بلفة، سلسلتين، وبتشتغلي 7 أعمدة على كل عمود عمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، وبنشتغل العمود على الطرف الخلفي للعمود اللي تحت، عمود سلسلتين تاني عمود سلسلتين 3 سلسلتين 4 سلسلتين 5 سلسلتين 6 وسلسلتين و7. تمام. بعد العمود السابع السلسلتين بقى اللي هي بتبقى الفرق ما بين الجزء واللي بعده. تمام. هتشتغلي السلسلتين وتبدأي تكرري، هتكرر عندك من أول العمود أبو لفة لحد السلسلتين اللي بعد السابع عمود. آخر السطر 17 بعد ما اشتغلتي السلسلتين اللي بعد العمود السابع بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر 18 هيبقى آخر سطر معانا في المفرش، وهنشتغل بغرزة الكلاستر. وغرزة الكلاستر هنا العمود فيها هيبقى بلفتين، ففي أول السطر بتدخلي على تاني سلسلة تسحبي الخيط كده وتقفلي على اللفتين بغرزة حشو وتشتغلي سلسلتين. ده كده يعتبر أول عمود بلفتين من غرزة الكلاستر، اشتغلناه على أول عمود. تاخدي لفتين على الإبرة وهنشتغل عمود أمامي بلفتين على العمود الأمامي اللي هو تاني عمود.
تاخدي من العمود لفتين لفتين وتسيبي منه لفة على الإبرة. بعد كده بتاخدي لفتين على الإبرة وبتسيبي العمود والسلسلة والعمود الأول وتشتغلي عمود أمامي بلفتين على العمود الأمامي. تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة، وعلى العمود التالت اللي هو بلفة على العمود نفسه فوق كده اهو بتشتغلي عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. هنا هيبقى عندنا 4 لفات على الإبرة، هتاخدي ال4 لفات مع بعض بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر، وغرزة الكلاستر قفلت على السلاسل بالشكل ده كده. تمام. بعدها بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. فاحنا كده اشتغلنا غرزة كلاستر من 4 أعمدة. أول عمود فيها بلفتين، تاني عمود أمامي، تالت عمود أمامي، ورابع عمود بلفتين عادي. هنا بقى هناخد لفتين على الإبرة وتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود فيها بلفتين. بتسيبي من أول عمود لفة على الإبرة، والتاني بتسيبي منه لفة على الإبرة، والتالت بتسيبي منه لفة على الإبرة. هنا عندنا 4 لفات على الإبرة، هناخدهم مع بعض كده كلهم بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. تسيبي أول سلسلة وعلى تاني سلسلة بتدخلي كده وتسحبي الخيط وبتشتغلي سلسلة. بعد السلسلة عندك لفتين بتقفلي عليهم كده وبعدهم سلسلة. ده كده بيبقى الشكل عندك، بيدي شكل جمالي لنهاية المفرش. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفتين، تسحبي اللفات كده. عندنا 4 لفات تاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة، وبعدهم بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. تسيبي أول سلسلة وتدخلي جوه التانية، تسحبي اللفة وتشتغلي سلسلة، وبعدين بتاخدي اللفتين مع بعض كده بسحبة واحدة. تمام. بعدهم بتشتغلي سلسلة. أنا هشتغل معاكي غرزة الكلاستر والجزء ده مرة كمان وانتي بتكرري. تمام. هتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفتين. تسحبي كده الخيط وتاخدي اللفات كلها مع بعض. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعد ما بتقفلي غرزة الكلاستر بتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. تسيبي أول سلسلة وتدخلي جوه السلسلة رقم 2، تسحبي الخيط وتقفلي عليه كده بسلسلة، وبعدين عندك لفتين بتاخديهم مع بعض كده وتشتغلي سلسلة وتكرري. احنا عندنا هنا بنشتغل جوه كل واحدة من السلسلتين، فهيبقى عندك 1 2 3 4 5 6 من غرزة الكلاستر. ما بين كل غرزة وغرزة عندنا الجزء اللي اشتغلناه مع بعض، فالجزء ده هيبقى متكرر معاكي 5 مرات. هتكرري كده لحد السلسلتين رقم 6. ده كده الشكل بعد ما كمان معانا. عندنا 1 2 3 4 5 6 من غرزة الكلاستر، ما بينهم 1 2 3 4 5 من الجزء اللي اشتغلناه اللي هو كان عبارة عن 6 سلاسل، واشتغلنا بالطريقة اللي شفتيها. تمام. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. بعد ما بتشتغلي غرزة الكلاستر رقم 6 بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. وهنا هنشتغل غرزة كلاستر من 4 أعمدة زي ما اشتغلناها هنا، بس هنا بقى هتبان معانا. هتشتغلي على أول عمود بلفة، عمود بلفتين على راس العمود كده. تشتغلي عمود تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. على العمود الأمامي بتشتغلي عمود أمامي بلفتين، تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. كده اشتغلنا على العمود الأول والعمود التاني. بنسيب العمود التالت والسلسلة وأول عمود بعد السلسلة، وهنشتغل على العمود الأمامي عمود أمامي بلفتين، نسيب منه لفة على الإبرة. على عمود أبو لفة، على العمود أبو لفة كده بتدخلي تشتغلي عمود بلفتين وتسيبي منه لفة على الإبرة. هنا بقى عندنا 5 لفات بتاخديهم مع بعض بسحبة واحدة، وبعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. ويبدأ بقى الجزء يتكرر معاكي. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. تمام. من أول غرزة الكلاستر الأولى لحد ال3 سلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر اللي من 4 أعمدة.
هتكرري كده لحد اخر السطر. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر السطر واشتغلتي اخر 3 سلاسل، بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بتسحبي الخيط وبتكوني قصاه وسايبه حته خيط صغيره عشان تقفلي بيها. يبقى احنا كده اشتغلنا ال3 سلاسل 1 2 3 وبتسحبي الخيط كده، وبعد كده بتركبيه في ابره التقفيل. بعد ما ركبتي الخيط في ابره التقفيل، احنا هنا عندنا كنا قفلنا غرزه الكلاستر، تمام؟ فبتدخلي كده من قدام تحت طرفين غرزه الكلاستر من قدام الشغل كده، تمام؟ وبتعدي الخيط بعد كده بتدخليه ما بين طرفين اخر سلسله في النص كده، وبتظبطيه بالشكل ده بحيث ان يبقى السلاسل ورا بعض بالشكل ده، تمام؟ بعد كده بقى بإبرة التقفيل بتعدي كده تحت الغرز، وبتكملي كده بتعدي من تحت الغرز وبتقفليه كويس. ده كده الشكل بعد التقفيل، تمام؟ زي ما انت شايفه خط سلاسل كده، وده كده شكل المفرش مفرود معانا وشكله حلو جدا. دلوقتي بقى هنشتغل على الطرف الامامي للغرز اللي هي كانت غرز الحشو. كنا اشتغلنا على الطرف الخلفي وقلنا هنرجع نشتغل على الطرف الامامي. هتجيبي الخيط، تمام؟ وبتدخلي على اي طرف امامي. الطرف الامامي اهو، احنا عندنا ده خط كله طرف امامي. هتدخلي كده وتسحبي الخيط وتقفلي على اللفه، وبعد كده على كل طرف امامي بتشتغلي غرزة حشو، تشتغلي كده غرزة حشو، تمام؟ زي ما انت شايفه ده كده الطرف الامامي عندنا. هتشتغلي غرزة حشو، غرزة حشو على الطرف الامامي اللي بعده، غرزة حشو على الطرف الامامي، وتكرري كده غرز حشو على كل طرف امامي غرزة حشو، تمام؟ هتكرري كده لحد الاخر، وزي ما انت شايفه هيدينا البروز اللي شكله جميل ده، تمام؟ هتشتغلي كده على الطرف الامامي غرزة حشو لحد اخر السطر. انا كده لفيت بغرز الحشو زي ما انت شايفه، الشكل بارز وجميل زي ما انت شايفه كده. بعد ما اشتغلتي على اخر طرف خلفي بتسحبي الخيط، تمام؟ وتكوني قصاه وسايبه حته خيط صغيره عشان نقفل بيها، وبعد كده بتركبيه في ابره التقفيل. بعد ما ركبتي الخيط في ابره التقفيل بتدخلي كده على غرزه الحشو، بتسيبي كده مطرح ما دخلنا في اول السطر وتدخلي على غرزه الحشو الاولى اللي اشتغلناها، تمام؟ وتدخلي بالشكل ده وتظبطي الشغل، وبعد كده بتدخلي ما بين طرفين اخر غرزه حشو اشتغلناها. فكده بقى ماشي خط سلاسل زي ما انت شايفه كده. بعد كده بقى بتعدي الابره، تمام؟ وتعديها في ظهر الشغل، وبإبرة التقفيل بتقفليه كويس، والخيط ده برضه بتركبيه في إبرة التقفيل وبتعديه من ورا الشغل وبتقفليه كويس وبتقصي. ده كده شكل المفرش زي ما انت شايفه، شكله حلو جدا. لو حبيتي بقى تكوي المفرش بتكويه في الجزء ده بس كده عشان تفردي الجزء ده، تمام؟ لكن ما بتدوسيش بالمكوى على الاعمده الاماميه، تمام؟ يبقى لما هتكوي مش هتدوسي على الاعمده الاماميه ولا طبعا على الجزء البارز ده. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.